حبايب قلبي، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير في اسعد حال. عاملين ايه؟ وحشتوني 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 يا حبايب قلبي، وحشتوني جدا. حطي لي اللايك الحلو الجميل بتاعك كده، واشتركي في القناه لو لسه ما اشتركتيش. يعني ناس كتير بتتفرج على الفيديو، ليه بقى اللايك بتاعكم مش بتحطوه؟ ما بتحطيش اللايك ليه؟ حط اللايك الحلو الجميل بتاعك. ربنا يكبر بخاطرك. يلا هتحطي لي لايك حلو. وشكرا لكل واحدة بتحط لايك، شكرا لكل واحدة بتكتب كلمة حلوة في التعليقات. ربنا يكبر بخاطرها جبرا يتعجب له أهل السماء والأرض. بصوا بقى، بما ان الجو متلج واحنا سقعانين وقاعدين تحت البطانية كده، وعايزة اقول لكم الجو تلج تلج. فعايزين حاجة كده ايه، نشرب مثلا شاي بيها، نفطر بيها الصبح تصبيرة كده. ايه هي الحاجة دي يا ام هنا؟ هنعمل حبة قرص طرية نفطر بيها الصبح مع كوباية شاي بلبن. نتعشى بيها مع كوباية شاي بلبن. المهم الشاي بلبن هيبقى معانا على طول. المهم يا جماعة، هنعمل حبة قرص طرية كده يستاهلوا بقكم، بطريقة حلوة، بطريقة سهلة وبسيطة، ومش يعني هتبقوا استاذة كده في الايه، في القرص الطرية. وندفي المكان كده من السقعة. عايزة اولع الفرن عشان ندفي المكان كده من السقعة. فيلا بينا نعمل حبة قرص طرية. بصوا بقى، انا كان عندي حبة لبن، كان عندي نص كيلو لبن كده، نص كيلو. حطيت عليه معلقة صغيرة خل كده، عشان ايه؟ عايزة اروب اللبن. انا لما يكون عندي لبن رايب مش برميه، بحطه في ايه، في الفريزر. طبعا الايام دي ما عندناش لبن رايب عشان الجو ساقعه، واللبن مش بيروب، يعني احنا اصلا بنشربه قبل ما يروب. نص كيلو لبن، فقلت اروبه، ما عنديش اصلا لبن رايب، فقلت اروبه. حطيت عليه معلقه صغيره خل اللي هي بتاعه الشاي، وحطيته على النار يا دوبك دفي كده شويه، فعمل لبن رايب اهو. اللبن كده رايب تمام. معايا لبن رايب، انا بحب يكون الرايب. عايزه تجيبي لبن سايب وتعملي بيه، بس الاحسن اللبن الرايب، بيخلي معاكي القرصه طريه وحلوه. معايا كده ايه، نص كيلو لبن رايب. معايا 2 بيكنج باودر. معايا 2 خميره فوريه. وهنعوز السمنه، وهقول لكم هنعوز قد ايه سمنه. وهنعوز برضو زيت. هنعوز زيت، وهقول لكم هنعوز قد ايه زيت. تمام. وهنعوز سكر، وهقول لكم قد ايه سكر. الكوبايه دي اللي هتمشي معانا في نفس المعيار. ازاي؟ يعني هنحط الكوبايه دي، هنحط قدها سمنه، هنحط كوبايه سمنه، كوبايه زيت، بنفس الكوبايه كوبايه سكر. تمام. تمام يا ام. اخليها كده على جنب عشان هنحط بقى كل حاجه. هنعمل في الحله دي، في البتاع ده. معايا هنا 2 كيلو دقيق، هستعمل 2 كيلو دقيق. هنخل الدقيق الاول. معايا المنخل ده. طبعا لو ما عندكيش منخل زي ده، هتجيب اللي هي دي، اي منخل يعني تعملي بيها، تنخلي بيها، اللي هي بتاعت العصير دي، المصفى السلك الناعم. المهم ان اي حاجه تكون ناعمه، يعني تنخلي بيها دقيق ننخلهم. انا عايزه اقعد يا جماعه عشان انا اصلا مش هعرف اعجن فوق كده. حطوا معاكم المكونات ونعجن بقى تحت. بسم الله. دول 2 كيلو دقيق، 2 كيلو دقيق. تمام. بس الراجل حاططهم لي في كيس واحد. بسم الله. هندخل كده. بسم الله، توكلنا على الله. الجو ساقعة، عايز حبة قراقيش، حبة قرص، عايز الحاجات دي حلوة قوي في الفطار. العيل جعان، هتعمل له كوباية شاي بلبن وقرصتين هيشبعوا. تصبيرة يعني كده. نسمي عشان الحاجة تطلع حلوة. نسمي كده في اي حاجة بنعملها. بصوا الدقيق نضيف، وانا جايباه من حد موثوق فيه، بس برضو يعني زيادة تأكيد ان احنا ندخل. ولعي الفرن ودفي المكان، اعملي للعيال حبة قرص. تمام اهو. 2 كيلو نخلناهم وبقوا زي الفل. عملت زي كوباية بالظبط من المعيار ده عملت كوباية بالظبط سمنة، عشان ما عنديش يعني ما عنديش كوباية زيها بالظبط. فانا انا خدت كده بعيني بالنظر. المهم يعني كوبايه بالظبط سمنه. تمام، كوبايه سمنه بالظبط اهي. وهنحط كوبايه سكر اهي، سكر يعني.
كوبايه السكر اهي اهي. باكل الاتنين، باكل الخميره الفوريه هنحطهم الاتنين باكل. لو عندك خميره من اللي هي بتاعه العجين دي، اللي بتاعه الفرن دي، بتحط معلقتين كبار. تمام. عليهم ايه، معلقه كبيره كده سكر. تمام. وهنحط حبه ميه دافيه. تمام. بصوا بقى معايا اهي 2 باكو خميره فوريه على ايه معلقتين كبار سكر، وهنزل بالايه بميه دافيه. تمام. هسيبها كده، هدوبها كويس قوي، هدوبهم كويس قوي، واسيبهم يتفاعلوا على جنب عقبال ما ايه، شوف هنعمل ايه، هنبقى نحطهم عقبال ايه. بصوا بقى هنزل بالحاجات الجافه الاول. بصوا بقى حطيت كوبايه السكر. تمام. حطيت كوبايه السكر، هقوم نازله بايه الاول. الاول يا جماعه هحط السمنه دي تسيح في الميكروويف، عايزاها تسيح كده كويس في الميكروويف. تمام. هحط الاول السمنه تسيح في الميكروويف، انزل بالاثنين بيكنج باودر اهو، الحاجات الجافه بس هحطها الاول. تمام. يعني الكيلو دقيق باخد واحده بيكنج باودر. في ناس مش ما بتحطش بيكنج باودر، بس انا بحط بيكنج باودر عشان ايه، تبقى معايا حلوه، وانا اصلا متعوده ان انا اعملها كده. هقلب المكونات دي كلها في بعض كده. كوبايه الزيت هنزل بيها. تمام. بالزيت بالسمنه، هنزل بالسمنه يا جماعه بعد ما سيحتها فين، في الميكرويف سخن. لسه ما حطيتش الخميره، فما خافش يعني. طالما اهم حاجه مش تسخني مش هتحط الخميره طول ما السمنه سخنه قوي، مش هتحطيها عشان ما تموتش الخميره. حطيت كوبايه الزيت وكوبايه السمنه اهو ايه، وحطيت الحاجات الجافه اللي هو ايه 2 بيكنج باودر، رشه ملح، كوبايه السكر، وايه، واقلب كويس في الدقيق كله. بسم الله. بس المشكله ان في الشتاء بقى العجينه بتقعد كتير اما ايه، اما تخمر. دي المشكله في كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط بقى الايه، اللبن الرايب بعد ما حطينا الايه السمنه والزيت. نحط اللبن رايب كده، احط هنا ايه، دي ميه سخنه، دي ميه سخنه. وهنا الايه الخميره بدات ايه تتفاعل اهي. انا مش فاضيه، عايزه يعني احطها عشان اخلص. تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. هكمل بميه. تمام يا جماعه، انا هكمل بميه عشان تبقى طريه معايا. لازم ايه، لبن رايب على ميه. بسم الله. شويه، خلينا بنقول فيها شويه. يعني لما تملي بيتك خير كده في السقعه دي، في الشتاء ده، تلاقي ايه البيت مليان خير كده. بتخيليني ليه يا غنى؟ تخيليني ليه يا غنى؟ خيلاني ليه؟ بقول لهم حطوا اللايك. بدخل الخميره واللبن الرايب كده، بدخلها في العجينه. يبقى كده خلصنا من المكونات كلها. هنكمل بايه، بميه. عجينه بقى ما اقولكوش، الميه دي دافيه. انا كنت عايزه اجيب يعني كنت عايزه اجيب كميه اكتر، بس قلت اعمل معاكم بس 2 كيلو، وبعد كده لما نعوز نعمل ايه، اما عاوز اعمل تاني هعمل مع نفسي انا بقى. ايه مقدار الكيلو الدقيق بتحط له ايه، واحده بيكنج باودر على واحده خميره فوريه، على ايه نص كوبايه سكر. احط الميه كده، ما تحطش ميه مره واحده عشان نوع الدقيق بيبقى يختلف. طبعا كفايه معلقتين سكر على الايه، على الكيلو معلقتين سكر كبار. لكن انت لو بتحبها مسكره زينا حط كوبايه سكر كبير. نحط تاني عشان هي عايزه ميه. الميه دي دافيه عشان احنا في الشتاء. معلش بقى، شمري حلو، شمري عشان حلو، عشان ايه، اعجن العجينه حلو.
هاتي بقى حلك كله في العجينه كده. تفتكري بقى ايه؟ اتلت وتعجيني، اتلت وتعجيني، ولا يهمك، بس في العجينه مش في حاجه تانية. الناس اللي هي بتقعد على المصاطب وتجيب سيره دي وسيره دي، يا اختي قومي اعملي لك حبه قرص لعيالك بدل ما تشغلي بالك بغيرك. بدل ما تشغلي بالك بغيرك وتقولي ده فلانه عملت ده فلانه سوت، اشغلي بالك بنفسك. لو متضايقه بقى من حد مضايقك، ايه، هاتي غلي كله في العجينه اكنه هو اللي مضايقك. العجينه دي الايه؟ الحد اللي مضايقك. ولتي واعجني واخبطي كده هو. عرفت كده ايه؟ لازم عجينه القرص لازم تكون ايه؟ عجينه طريه، مش عجينه ايه بتشد قوي. احنا مش بنعمل عيش. لازم تكون القرص لو هتعمل اي حاجه هتعملها طريه، خلي العجينه بتاعتك طريه. قراقيش، خلي العجينه بتاعتك ناشفه شويه. انا بحب العجين يا جماعه، بحب ايه؟ بحب اعمل العجين، بحب المخبوزات، بحب اعملها. يعني ايه؟ الحاجه هتحبيها هتبقى ايه؟ هتطلع معاكي زي الفل ان شاء الله. اهي بصوا بقى، عدد زي الفل. هسيبها كده سيب العجينه كده يا دوبك. بصي يا دوبك تشيلي ايدك منها كده، ايه، ما تلزقش. طالما ما لزقتش في ايدك خلاص كده ايه، العجينه تمام اهو. بصوا هسيبها بقى واغطيها وادفيها كده، هدفها شويه كده عشان هي تخمر بسرعه. بصوا بقى يا جماعه، تعالوا نشوف بقى العجينه. بسم الله بسم الله، ما شاء الله ما شاء الله. بصوا يا جماعه العجينه اهي خمرت ما شاء الله زي الفل، خمرت وزي الفل. نعمل فيها ايه بقى؟ تعالوا نشوف هنعمل فيها ايه. بصوا بقى معايا هنا ايه، هنا 4 معالق سمسم، 4 معالق سمسم اهو، وحط عليهم معلقتين كبار ايه سكر، وهقلبهم في بعض كده عشان نحطهم على وش الايه القرصه. هوريهم لك دلوقتي، هوريكم دلوقتي وانا بايه بحط على وش القرصه. همسح الصواني طبعا، احنا مش هندهنهم ولا حاجه، علشان ايه؟ ودي ايه؟ هقرص هنا. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. العجينه قربي كده يا عبير. العجينه ما شاء الله بتتكلم عن نفسها. بصوا يا جماعه، بصوا النعومه، بصوا النعومه بتاعتها ما شاء الله، الله اكبر. هعمل كده هقرصها، يعني هقرصها على قد القرص. تمام. القرص كده يجي معاك. لا ليه؟ لا دي لا لا لا. يعني خليكي تعملي في الاخر قرصه ولا قرصتين. خليكي تعملي في الاخر قرصه ولا قرصتين، ماشي؟ عشان عايزين نخلص يا غالي. طب خلاص مش هتخلينا على خلصت، تديني حته. هتيجي حته؟ اه. هو العجين بتلعب بيه يا جماعه؟ قولوا لي كده، العجين بتلعب بيه؟ والنبي ان كان العجين بتلعب بيه ماشي. ما شاء الله عجبني العجينه قوي ما شاء الله، ملمسها حلو واخده حقها يعني في الايه، في الزيت وفي السمنه. ما ينفعش تعملي بزيت بس ولا بسمنه بس، تمام؟ لو عملت بسمنه بس بتطلع ناشفه. بحب احط زيت على سمنه، وانتوا حرين برضه. هي شوفوا برضه لو انتوا بتعملوها مثلا بزيت وبتطلع معاكم حلوه ماشي. انا بحب اعملها بسمنه وزيت. كأنك تعملي كحك العيد. يلا يا جماعه ايه، هقرصهم ونرجع مع بعض تاني. ماما لو العجينه رجعت معاكي يبقى ايه كده، عايزه ترتاح. لكن هي كده ما شاء الله. بصوا هنا بقى السكر
في البتاع ده في السمسم وايه، وهغطها كده وايه وافردها. تقربوا كده. انا بجيب ايه اللي انا عاملاه الايه الاخر. طبعا احنا ولا هنحط زيت ولا سمنه، كده كده كلها زيت وسمنه. بغطها كده وايه وافرد. بصوا ما شاء الله العجينه بتاخد وتدي معايا. بصوا اهو، هحطها بقى في الفرن ايه على درجه 180. بس انا بحط بالبركه كده، يعني بخلي النار حلوه، ولا هي عاليه ولا هي وسط، يعني اقل من العالي، اقل من العالي شويه. بصوا بقى اهي صوري يا علي. حط ده ولا صينيه يا جماعه، يعني بعد ما انا ابطهم كلهم بجيب الصينيه اللي احنا عاملينها الاول، الصينيه اللي انا عملتها الاول وايه وهعملها كده. انا عايزاها تكون ايه، نرجع بقى نشوف مع بعض. بصوا لسه فاضل حته. ما شاء الله العجينه ما شاء الله، طول ما العجينه خمره تديكي بقى يعني بتديكي ما شاء الله كميه، تديكي كميه كبيره. بصوا بقى يا حبايبي، انا لسه باين الموال طويل شويه عندي، تمام. طبعا انا بعمل القرص دي من بالليل، يعني بعملها بالليل. فبصوا زي ما انتم شايفين كده، لسه معايا صينيتين وايه، والحبه دول لسه مش بطتهم يعني عشان الصور، تمام. تعالوا بقى نشوف التسويه. ولسه في الفرن اهو، لسه في الفرن اهو صينيه، يعني انا لسه بسوي، فهوريكم الايه اللي انا طلعته. بصوا ما شاء الله، صلوا على الحبيب عليها افضل الصلاه والسلام. حطوا اللايك كده. بصوا بقى القرصه عامله ازاي. بصوا بقى يا جماعه، بصوا القرصه عامله ازاي. ما شاء الله الله اكبر اهي تسويتها. تعالوا بقى اما اوريكم بقى ايه قد ايه طريه. بصوا قد ايه طريه وحلوه، لسه سخنه. ولا طعمها كده بيتكلم عن نفسها، اصلا. ايه رايك في القرص يا غاده؟ عايزه حطوا اللايك عشان القرص. عايزه اقول لكم فانا لسه بسوي يعني، تمام. لسه بسوي. لو انت عايزاها بقى ما تكونش هو يعني ايه، في غلطه كده يا ماما، مش غلطه، في حاجه، في ملحوظه عايزه اقولها لكم، في القرص. لما تيجي تعمليها، عشان برضو مش تقعي في اللي انا وقعت فيه. لما تيجي تعمليها مش تبطيها قوي، ما تبطيهاش قوي، تمام. يعني ايه، خلي السمك بتاعها ايه عالي شويه، عشان تطلع معاكي ايه قرصه كده ايه عاليه كده شويه وحلوه، مش تكون مبطوطه، تمام. يعني مش تبطيها قوي، يعني مش تدوسي عليها جامد، تمام. فده كانت، بصوا القرصه جميله اهي. وده كان ايه، ده كان فيديو النهارده يا حبايبي، طعمها تحفه. ده كان فيديو النهارده، انا هكمل مع نفسي. ده كان فيديو النهارده وايه، لسه برضه في الفرن. ده كان فيديو النهارده. مش تنسيني بقى باللايك الحلو اللي منك كده، شجعيني كده بلايك حلو منك. وشكرا لكل واحده بتحط لايك، وشكرا لكل واحده بتكتب كلمه حلوه تكبر بخاطري. وقولوا لي ايه رايكم في الايه، في القرص. ولو انتوا بتعملوها احلى من كده برضو قولوا لي بتعملوها ازاي، عرفوني بتعملوها ازاي، ولا ايه الملحوظه اللي عندكم. زي ما انا لاحظت كده ان ايه القرص مش لازم تبطيها قوي. طبعا انا عامله معاكم القرص قبل كده وكانت احلى من كده كمان، يعني هي القرص دي طلعت جميله جدا، بس القرص التانيه كانت حلوه. بس دي يعني اللي انا بطيتها جامد، يعني بطيتها قوي. المفروض مش تبطيها قوي، يا دوبك ايه تدوسي عليها كده دوسه بسيطه فتطلع معاكي كده 100. وحط اللايك الحلوه اللي منك كده، وصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. فيديو النهارده، انتظروني بقى في فيديو جديد. ويلا يا حبايبي مع السلامه، اشوفكم على خير في الفيديو. حطوا اللايك عشان القرص. حطوا، خلي شعرك ينزل في الحاجه. يلا باي.